احنا كلاستر، احنا مجموعه من المهندسين والفنانين ومتخصصين في البرامج الثقافيه ومهتمين بقضيه التراث في المدن المصريه والعربيه بصفه عامه، وعندنا يعني مشروعات سابقه ليها علاقه بالتعريف بالتراث والحفاظ على التراث. المشروع ده هو امتداد لمشروع عملناه السنه اللي فاتت في المنصوره لكافيه اندريا، وهو احد اهم المقاهي واقدم المقاهي مش بس في المنصوره في مصر من 1907. السنه اللي فاتت عملنا عمليه اعاده تاهيل للواجهه من اليافطه بتاعت المحل ده، دعوتنا ان احنا نكمل المشروع ده، ففكرنا ان احنا الحقيقه نبني على دراسات سابقه ليها علاقه بتوثيق المباني التاريخيه في المنصوره. فكرنا الاول مع مختبر عمران القاهره ان احنا نبتدي نوثق تراث المنصوره، خصوصا انه طول الوقت المباني بتهدم، القصص لا توثق او السرديات محتاجه توثيق، محتاجه الجيل الناشئ الجديد يطلع عارفها ويبقى مطلع عليها وعلى ابعادها، مش بس الحاجات المعروفه، لا هم محتاجين يعرفوا تفاصيل اكتر. من اكتر التحديات اللي واجهتنا في المشروع ده ان احنا ازاي نعمل ريسيرش ومعرض كامل عن مدينه المنصوره واحنا اصلا في القاهره. فمن خلال الشراكات اللي احنا اقمناها في مدينه المنصوره، ومن خلال الزيارات المتعدده اللي احنا عملناها كفريق تصميم وكفريق ريسيرش وبحث، ابتدينا ان احنا نعمل ماده علميه قويه جدا. كنا نحاول ناخد زاويه جديده او مدخل جديد لفكره التراث، ما تبقاش مقتصره على المباني والعماره، يعني طبعا في الجزء المادي اللي هي العماره والمباني والميادين، ولكن في كمان تراث غير مادي وده مهم جدا، له علاقه بالتراث الثقافي والاجتماعي والاقتصادي. وبمساعدة دكتور مهند ودكتور محمود بدأنا نفلتر المادة العلمية اللي احنا جمعناها والمصادر اللي احنا جمعنا منها المعلومات، ونشوف ايه القيم وايه اللي ممكن نحطه في اللوحات في المعرض. التحدي الثاني كان ازاي هنعلق اللوح في المعرض، لان المكان في الكافيه مش كبير، فكنا عايزين نعمل حاجة خفيفة وكمان تكون سهلة ان احنا ننقلها من القاهرة للمنصورة. بعد مرحلة البحث ابتدينا مرحلة التصميم، وكان مبدئيا عندنا حاجتين مهمين جدا نصممهم. اولا ازاي هناخد كل المعلومات اللي احنا طلعناها دي ونحطها في هيئة لوح تكون سهلة للمتلقي ان هو يفهمها وما يكونش كلام كتير يزعجه. والحاجة التانية اللي كان المفروض نصممها هو الاستندات اللي هتتشال عليها اللوح. بالنسبة للوح قسمنا المعلومات على ثيمز معينة أو مواضيع معينة، في مثلا المباني المتميزة في المنصورة، في الكلمات المصرية اللي ليها أصول أجنبية، فيها الأعلام اللي من محافظة الدقهلية، وكل حاجة منهم عملنا لها موتيف من فوق بلون مختلف. فكرنا كمان إن يكون جزء من المعرض مقابلات عملناها مع ناس عايشين في المنصورة أو من الأجانب اللي كانوا عايشين في المنصورة. عملنا بانلز فيها ملخص او بريف عن كل واحد فيهم، وقدام البانل دي بنش عشان الشخص يقعد عليه، ومرفق في البنش او اتاتشد للبنش هيدفونز شغال فيها الانترفيو. كل المقابلات تتكلم عن المنصورة كانت عاملة ازاي زمان، او الشكل اللي هي كانت عليه لما كانت مدينة كوزموبوليتان مليانة ناس مختلفين عن بعض، ولكن في نفس الوقت كان في ما بينهم تسامح. كنت مسؤولة عن عدد من البانلز في المعرض، وكان من ضمن البانلز دي بانلز تتكلم عن التفاصيل المعمارية في المباني التراثية من المنصورة. فاحنا كديزاين تيم جالنا فكرة ان احنا نستخدم الديتيلز بتاعت المباني التراثية في الجيف اويز، فاخترنا ان احنا يكون عندنا بوك ماركس وتوت باجز وبوست كاردز جيف اويز. الفاترينا اللي ورايا دي كانت جزء برضو من المشروع بجانب البانلز او المعرض. أستاذ طارق كان عنده بعض المقتنيات للملاك اليونانيين السابقين للكافيتيريا. بدأنا نشوف المقتنيات دي وناخد منها مقاساتها ونشوف ايه اللي ممكن نعرضه في الفاترينا اللي ورايا. كان مجهود كبير يعني هم بذلوه، وأتمنى طبعا ناس كتير ان هي تيجي ان هي تحضر المعرض ده. ومش بس هو عارضين التاريخ للمنصورة، لا في ندوات ان احنا بنتكلم عنها لدكاترة في الجامعة، لأساتذة وكبار يعني عندهم خلفية عن التاريخ. فاحنا بنشوف المقهى اندريا ده هو مساحة
مهمه جدا في المنصوره، ممكن تبقى مساحه مقهى زائد مساحه ثقافيه، جاليري يعني جاليري كافيه. والمعرض ده هو عباره عن بايلوت او مشروع تجريبي، بنوري امكانيات المكان، ونتمنى يكون ان شاء الله بدايه مجموعه من السلسله من المعارض وتوثيق في مدن اخرى. احنا بنفكر في بورسعيد، بنفكر في المنيا، بنفكر في مدن اخرى، وان شاء الله تكون يعني بدايه ناجحه.